هذه هي التحلية اللي لازم نديرها premier jour تاع رمضان، tellement البنه ديالها وخفيفة وبنينه، توجد في وقفه وكي تكون باردة تمسح لكم على القلب. شوفوا هذه لازم ديروا لها حفظ باش تعاودوا تولوا ليها، وديروا abonner، جايين وصفات بزاف شابين. شوفوا نبداو بالكريمه اللي نسحقوا فيها deux pots تاع ياغورت بنينه، وكي تفرغوا هذيك البنينه عمروهم بالشونتيي، يعني زوج علب بنينه، زوج شونتيي وواحد حليب. الحليب يكون بارد، وطلعوا la crème ديالكم وخلوها تبرد à part. و la crème بلا ما نوصيكم طلعوها مليح بال batteur حتى كي تقلبوا le récipient ديالكم ما يتقلب معاكم والو. وجيبوا ال moule ديالكم، استخدموا اي غاطو جاف تحبوه، ديروه كطبقه اولى. شمختو انا بالحليب، نتوما تحبوا ديروه في القهوة ديروه في القهوة. درت طبقه غاطو، طبقه كريمه، طبقه غاطو، طبقه كريمه، والطبقة الاخيرة ذوبت une tablette تاع شوكولا، زدت لها deux pots تاع crème dessert، حركتهم مليح ودرتهم كطبقه اخيره. والتزيين اختياري، انا درت هنايا noix de coco، وانتوما باش تحبوا شبحوها. وزيدوا خلوها تبرد وكلوها وبالصحة والراحة، وراح تعجبكم بزاف، بنينة خفيفة سهلة مهلة. اذا عجبتكم الوصفة تاع اليوم وكملتوا la vidéo لحقتوا حتى لهنا، خلوا لي j'aime، خلوا لي commentaire شباب كيما نتوما باش كي نقراه يطلع لي ال moral، خلوا لي abonner هكذايا باش تكبر العائلة ديالنا ونجيب لكم وصفات خير وخير. تهلاو في روحكم، يعطيكم الصحة، سلام.